السلام عليكم، صباح الخير عليكم. اليوم رانا 27 ماي 2022، اليوم السبت. نشوفوا ستاد تاع براقي كاش جديد ولا. Dernière fois خليتهم يخدموا في les VRD، الجهة هذه، الجهة تاع الشرق، الجهة الشرقية. ان شاء الله برك يكونوا افونساو. Ça va، هم داروا شجرة، داروا شجر، حاجة مليحة.